صباح الخير البنات، كصبحتوا لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ واش كتعاودوا؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، نهار جديد. اليوم ان شاء الله العيد وكتبنا حوايجنا. المهم غادي ندخلوا للكوزينه ان شاء الله باش نوجدوا الفطور للوليدات. كنقول لكم مرحبا بكم والف الف مرحبا بالبنات كاملين اللي دخلوا عندي جدادات والبنات اللي متبعيني من شحال هذا. كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، وكنقول لكم عواشركم مبروكه. نسيت الفازة. كنقول لكم عواشركم مبروكه ودخل عليكم الصحة والسلامة وطول العمر يا ربي للجميع. وكنقول لكم مرحبا والف مرحبا المرة الثانية ان شاء الله. وهنا البنات دخلنا للكوزينه باش تدخلوا معنا شوية للكوزينه باش نوجدوا الفطور ديالنا ان شاء الله. غنبداو باول حاجة هو البريد ديال اتاي. نتوما عارفين المغاربة معروفين باتاي، وضروري اتاي في الطبلة كما يكون الحال، ضروري من اتاي. نتمنى هاد النهار هذا يعجبكم ونكونوا خفاف ظراف على قلبكم ونكونوا دوزنا معكم اجواء العيد زوينين. المهم التحضيرات اللي حضرنا قبل من العيد، الحلوة بالحق غير جابها لينا راجلي، ما صايبتهاش مالفه كنصايبها هكا شوية د الحلوة، هاد الخطرة ما صايبتهاش. المهم ندوزو باش نستفوا معكم الحلوة ديالنا في الطبيصيل. المهم داكشي هكا بغينا غير نشاركوا معكم النهير ديالنا كيفاش دوزنا. هادشي اللي غادي نقول لكم. نتمنى هاد النهار هذا يعجبكم ونكونوا خفاف ظراف على قلبكم وعلى قلب الجميع. ونتمنى لكم عيد مبارك سعيد للجميع المسلمين يا ربي، لا خارج المغرب ولا داخل المغرب. كنقول لهم الله يدخلوا بالصحة والسلامة وطولة العمر، وتعيدوا وتعاودوا ان شاء الله، والله يعملها تكون اخر الاحزان ان شاء الله لجميع المسلمين. نتمنىها بالصحة والسلامة وطولة العمر لجميع المسلمين يا ربي. المهم غادي نحضر معكم الطبيصيل ديالنا د الحلوة، والرغيفه راني درتها حتى هي كتسخن، البريريت كيتشحر ديال اتاي. المهم داكشي الفطور ديالنا كما ولفنا معكم كل عيد كنوجدوا معكم الفطور ديالنا. المهم اليوم كاينين غير التحضيرات هكا، ما غاديش كلشي مصايبينو من قبل، كلشي اليوم غادي غير نوجدو. كتعرفوا كنبغيو نفطروا، كنبغيو نخرجوا نمشيو شوية عند العائلة ونمشيو شوية عند الحباب، كنفضلوا نوجدو داكشي اللي غادي نوجدو شوية بكري. ايوا هادشي اللي كاين وهادشي اللي خطيكم علينا يا ربي. وكنشكركم على التشجيعات ديالكم و les commentaires ديالكم. كنقول لكم الهلي خطيكم علينا يا ربي، والله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. هادشي اللي غادي نقول لكم. كنبغي نقول لكم نكون خفيفة ظريفة على قلبكم، وهادشي اللي ولفنا معاكم، ولفنا دائما كنوجدوا معاكم الفطور نهار العيد. كنبغيو هكا نحضروا الفطور معاكم، والهلا يخطيكم علينا. وكنشكركم بزاف بزاف. الرغيفات ديالنا راني كنسخنهم تبارك الله جاو زوينين. وجدت هنايا درت غير الصابلي في الطبسيل الكبير، وداك الطبسيل ستفت فيه هكا شوية ديال الحلوة ديال اللوز. المهم الحلوة جاب لينا منها شوية شوية. صيبت هاد الكيكه هادي صيبتها في الدار حتى هي، يا والله الا صيبتها حتى اخر لحظة في الليل، وما بقاش ليا الوقت باش نشارك معكم شي حاجة. المهم هنايا غادي ندوز ان شاء الله حتى هي نديرها في شي طبيصيل باش نوجدوا الطبيله ديالنا ان شاء الله. المهم هنا بنتي بدات كتدي، انا كنوجد وهي كتدي الطبلة. غادي ندوزو ان شاء الله باش نحضروا معكم الطبيله ديالنا، ونتمناها تكون هكا طبيله عند حسن الظن ديالكم، ونكون حتى انا عند حسن الظن ديالكم. ونتمنى يا ربي يسخر لكم ويسخر للجميع في اي حاجة كتمناوها. المهم البنات هذه هي الطبيله ديالنا. بعد ما وجدنا كلشي وحطيناه، حطينا الطبيله ديالنا، ما بغاو شوية ديال السفوف، حطينا شوية د حلوة ديال la crème. المهم الطبيله على حقها وطريقها، الطبيله المغربية. هي اختكم كتوجد اتاي، كنخوي ليهم كويس ديال اتاي. نتمنى يا ربي يعجبكم هذا النهار والهلا يخطيكم علينا يا ربي. المهم هذه غير البداية ديال الصباح ان شاء الله، ومن بعد ان شاء الله غادي نكمل معكم النهار ديالي كامل داكشي اللي درنا فيه. بعد ما غادي نفطروا غادي ندوز باش نوجد ليهم الغدا. الغدا كنت déjà انايا كنت البنات انايا وجدت بسطيله بالليل، صيبتها مع نتوما عارفين في الورقة الا جبتيها كتخسر دغيا، من الاحسن الواحد الا جابها والله ما تعمريها وتخليها. المهم هنا راني صيبتها وخليتها في الثلاجة. وهنا ما شاركتهاش معكم، درت بسطيله بالحوت، déjà راني كنت مصيباها قبل. وهنايا البنات البسطيله بالحوت صيبتها، راه déjà مشاركاها معكم ماشي مرة ماشي جوج. هنا راهي درتها كطيب، بعد ما خرجنا درنا شوية جينا رديتها طابت، ها هي طابت، واخا هي تحرقت لي واحد شوية من الفوق، ولكن باش تجينا محمرة راه déjà فيها الورقة باش تجينا محمرة. دابا غادي ندوز نحط ليهم الغدا باش غادي نخرجوا هكا نمشيو نشوفوا الحباب ونشوفوا العائلة. غادي ندوز باش نحط ليهم يتغداو. هادشي اللي غادي نقول لكم. نتمنى يا ربي هذا النهار هذا يعجبكم ونكون خفيفة ظريفة على قلبكم. ونتمنى هاد البسطيله اللي صيبت دخلوا لا بغيتو تشوفوها، راه déjà حاطاها في القناة ديالي. ونتمناها نكون عند حسن الظن ديالكم ونكونوا دوزنا معكم نهير زويون. هادشي اللي غادي نقول لكم. المهم غادي ندوز باش نحطها ليهم، نحط ليهم الغدا وجدت ليهم الطبيله. هادشي اللي غادي ندير معكم هاد النهار هذا، والخريجه اللي غادي نخرجوا ان شاء الله غادي نشاركها معكم. هنا البنات زوقتها غير بشوية ديال الفرماج من الفوق، زوقتها بشوية ديال الفرماج. ما عنديش الحامض، نتوما عارفين رمضان شوية كتنسي شحال من حاجة. المهم هنايا غادي نحط لهم الغدا، قطعت لهم شوية ديال البطيخ والغدا ديالنا هو موجود البنات. عرفتي ملي كتصايبي شي حاجة وكتخليها هكا كتخليها باش كتجيك ساهله دغيا كطيبي، ما كتلقايش راسك ضربتي التماره. وهنا غادي ندوز باش نقطع ليهم البسطيله، وهما جالسين باش نتغداو باش غادي نخرجوا ان شاء الله باذن الله. نتمنى لكم عيد مبارك سعيد للجميع المسلمين يا ربي، صغار وكبار. المهم هذا هو الغدا ديالنا ديال هذا النهار، اول نهار في العيد. المهم هنا من بعد غادي نتغداو ان شاء الله، غادي نلبسو حويجاتنا، نتمناهم يعجبوكم هكا. المهم جليلبات اللي كنت شاركت معاكم حنا لبسناهم باش غادي نخرجوا نمشيو نعيدو ندوزو العيد مع العائلة ونمشيو نباركو العواشر العائلة. المهم هنايا راني لبست انا جلابتي، انا غادي نحاول نشد لكم هكا باش تبان لكم، وغادي نوريكم حتى جلابه بنتي كيفاش جات. الصراحة جليلبات زويونين، والخياط تبارك الله عليه زويون الصراحة، كيصايب لك داكشي اللي قلتي ليه كيصايبوا لك. المهم قولوا لي البنات الراي ديالكم في جليلبات كي جاو. هادو هما الجليلبات ديالنا، ديال بنتي وديالي. عشان نقول لكم الواحد يقول بالصحة والراحة لجميع المسلمين، والله يدخلها علينا بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي الجميع المسلمين. تتقولوا لنا الراي ديالكم، الراي ديالكم كيهمنا بزاف بزاف. وهنا البنات خرجنا غادي نشدوا الطريق باش نمشي نشوفوا لوستي ونباركوا لها العواشر. خرجنا دابا هنا رحنا خارجين من الحومه. المهم ان شاء الله باش ندوزو هكا نهير. والمهم هنا ما بقى لنا والو، نخليكم مع شوية الموسيقى ونقول لكم عواشركم مبروكه وتدخل عليكم بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي لجميع المسلمين. هادشي اللي غادي نقول لكم، الله يدخلوا بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي. المهم مع شوية الموسيقى وهادشي اللي غادي نقول لكم، نخليكم مع شوية الموسيقى ونقول لكم تهلاو لي في راسكم الى فيديو واحد اخر ان شاء الله باذن الله يا ربي.